لا تفزع الناس إن الحافظ الله هل يدفع الشر لا تفزع الناس إن الحافظ الله هل يدفع الشر والمكروه إلا هو لا تقنط الناس من أبواب رحمته ولتذكروا يونسا من كان أنجاه لا تتركوا الناس للأخبار تضعيفهم عن قولهم في شديد الأمر يا الله يا رب ليس سواك اليوم نطلبه أن ترفع الباس عمن كان أعياه الطب والعلم والأعلام حائرة في الداء سبحانه ما كان أقواه الشرق والغرب تخشى الداء أجماعها والله أحرى بأن يقوم نخشاه فهو الذي أوجد الإنسان من عدم إن شاء أهلاكه أو شاء أحياه وهو الذي صير الإنسان في كبد إن شاء أضحاكه أو شاء أبكاه وهو الذي يرزق الإنسان لا عبثا إن شاء أفقاره أو شاء أغناه وهو الذي يمنح الإنسان عافية إن شاء أمراضه أو شاء عافاه وهو الذي ينزل الإنسان رتبته إن شاء سفاله أو شاء أعلاه فلنطلب الله أمر الخلق في يده إياه ندعو ونرجو اليوم إياه فلنطلب الله أمر الخلق في يده إياه ندعو ونرجو اليوم إياه